القيمة النجفية على اصولها، عالوجية وتموع بالحلق. اذا ما حصلتوا ثواب لحد هسه جربوا تسووها انتو بالبيت. حضرتها لكم بطريقة مضبوطة ومضمونة. حمست 3 حبات بصل ونزلت عليهم ربع كيلو لية وكيلو لحم عجل، واهم شي يكون اللحم شرح. تقليبة سريعة وضفت لهم هيلون ومبصرة وورق غار. ضفت الحمص، والحمص اني منقعه ليلة كاملة، غطيتهم بالمي بهذا الحد. اتركهم على النار ساعة وربع بجدر الضغط، واذا بالجدر العادي ساعتين، لحد ما يذوب عندي اللحم والحمص بهذا الشكل. بعدها نشيل المي مالتهم على صفحة حتى يسهل علينا بالهرس، وبهاي المدراخة او باي شي ثقيل متوفر عندكم نهرسهم كل الزين. بالقيمة ضروري المعجون او الصلصة تنحمس، وراح اكتب لكم البهارات باسفل الشاشة بالتفصيل. حمست المعجون وخففته بسوب اللحم ونزلته بالجدر، ونزلت المي بالتدريج بهذا الشكل. اخر شي نملح ونستمر بالتحريك 15 دقيقة لحد ما تصير عندنا بهاللون وبهاي الجودة. والتمن ماكو اسهل من عنده، سووا شخل او تطبيق. انا سويته شخل واخر شي ضفت له منقوع الزعفران، صار عندي لونين ونثري. ضروري تجربوها ولا تنسون تتابعوني.